السلام عليكم البنات، تبارك الله عليكم. صباح الخير، كيف صبحتوا؟ مزيانين؟ كلشي مزيان؟ اليوم جيت وجبت فيديو جديد. فيديو جديد غنخرجوا اليوم، غنخليكم معايا اليوم. غتسالوا معايا في واحد السوق، في واحد الكامبو. هاد السوق هذا ديال كرانويز، جا غير في الخلا، جا غير في الطبيعه، زوين هو كبير. على الله يخليونا ندخلوا ليلو الا ما كانوش الزحام بزاف، حيت عنده بالبيبان، يعني شي كيدخل منه شي من نياتي. يعني عنده ما يخليوش الناس يدخلوا ليلو بزاف، حيت هو كبير بزاف. يعني سي ولا يدخل شي واحد يعني من شي بلاصه، يعني اللي ماشي لوكال يعني بعيده. على الله شي يخليونا ندخلوا. الا ما خلاوناش ندخلوا نصوروه، يعني نقدروا نصوروه من الفوق. يعني هو عنده القنطره منين تصوري من هنا وتصوري من هنا يعني. على الله. وعندي سميتي الاصدقاء بتاعي غنمشي لعندهم، يعني عندهم الكامبو. قال غير اجي عندهم كامبو زارعين فيه هذاك الشيء ديال الماكله. يعني عندهم تميباون، عندهم النعناع، الشيبه، الخرشيف. قالوا هما هادشي هذا. انا باقا ما شفت هادشي هذا، يعني باقا غير هما قالوا غير اجي تشوفي عندنا بدلي الجو معنا. هذه شحال وانا مريضه ناعسه في الفراش، يعني مريضه. يعني تدوزت العمليه جات شهرين وانا ناعسه. ملي دوزت العمليه دابا عملت العمليه من تاتا، دابا الحمد لله ارتحت شويواش، بقيت نقدر نتمشى. يعني واخا نتمشى بواحد الموليطه ماشي مشكله. يعني بالي لا بينا نمشي لهاد السوق هذا، حيت عاجبني. مع رمضان دابا على الابواب. رمضان هو قرب، ما بقى له والو. يعني قلت نمشي نديكم معايا وتشوفوا لما تقيلوا معايا في الخلا، ونتساراو شويواش ونشوفوا الحياه كيف هي عامله. وهذه شحال وحنا قارمين غير في الديور، يعني غير كورونا ما خلاتنا نمشيو للاسواق. ما كاينش الاسواق، ما كاين حتى شي حاجه. دابا ملي حلوا الاسواق، الميركادو هادشي هذا، بغيت نمشيو نشوفوا اش اللي كاين، ونتفرجوا نشوفوا شويه ونرجعوا. على الله يعجبكم هذا الفيديو هذا اللي غنعمل انايا، وتبارطاجيوه مع صحابكم، مع الاصدقاء بتاعكم، مع اميغوس ديالكم. وتبارك الله عليكم، وكنبغيكم بزاف. وعلى الله ما نكونش ثقيله على قلوبكم، نكون خفيفه بعد اني على قلوبكم شويوش. وشكرا بزاف يعني على الكلمات الزوينين ديالكم، على على كلشي. اسدي بردا على كلشي. يعني ما عندي ما نقول، يعني ما غنصيب ما نقول. يعني ملي كنشوف ما نصيب ما نقول. يعني على كلشي، على بالتليفونات ديالكم يعني اللي كيعيطوا ليا، يعني اميغوس ديالي اللي عندي انايا في الجروب اللي عندي في الشهاده، يعيطوا لي كيقولوا شني كاين كيف انايا. صحابي اللي عندي في الواتساب كلشي ديالهم اللي كيصونيو عليا واللي كيعيطوا لي يقول هادشي اللي دايره مزيون، هذا الشيء مزيان. على الله يعجبكم، وتبارك الله عليكم. وكنبغيكم بزاف، وبارطاجيو مع صحابكم. وتبارك الله. يلا تهلاو ليا في راسكم، وخليكم فيديو جديد ان شاء الله، فيديو قادم ان شاء الله. ها هو جا صغيرة المترو جا، المترو يجي نركبو نمشي. عاوتاني ناخد الترن. هذا ديك الساعات هذا المترو ما كيعملش بزاف، هذا 4 طرادات، 3 طرادات نكون وصلت لصغيرة. يلا خليكم. انا وصلت باش نبدل الترن، نزلت من المترو باش نبدل الترن، نزلت بعد اني ركبت في ترن واحد اخر، نزلت من المترو ركبت في الترن، ودابا شبرت واحد الترن واحد اخر باش نقدر نوصل للسوق. حيت اليوم السوق ما انا درتها منها مشيه، من خرج نتمشى، من خرج نشوف الدنيا. هاد البلاصه دي يقولوا لها منقذ الرشاك، هنايا دي برشلونه، منقذ الرشاك دي برشلونه. هو جاي الترن دابا اللي غادي يوصلني للسوق فين انا غننزل فيه. هانتوما هنايا الدنيا هذه السكه تكون عريانه بحال هيدا. بوينو تنوصلوا ان شاء الله يا ربي الحبيب عاوتاني، ونشوفوا عاد ننزل. دابا ما بقاليش بزاف، باقيين شحال ثاني 4 طرادات ونقدر ننزل. هما هي دابا والترونسبورت موجود، يعني تنزلي من المترو، شبرت الترن، من الترن عاوتاني نزلت، هو ثاني شويه ثاني خلفت على رجليا، عاوتاني تمشيت. معنا الطبيب عطيني نتمشى شويه منها كلش. معنا كنت مريضه، عملت واحد العمليه، يعني قلت مع اينا الطبيب قال لي ضروري ما خصك تمشاي. وينو حنا غاديين ثاني كنتمشاو ما فيها والو. قلت منها حجه منها مزايره، يعني يا راه نمشيو نتمشاو شويه واش هيدا وهيدا. معليش. السوق نصورو من الفوق، عاد نهود لتحت، عاد نهود قليل تحت. جيت على واحد القنطره. شوف السوق كي داير هنايا شحال عامر، باقي السوق كبير قد ما مايلو هذا السوق. ¿Cuánto valen? ¿Cuánto valen? A 15 y a 10. ثمن 15 10 اورو. A 15 y a 10.
no hay miedillo para comprar. Ya compré. ¿Dónde Dime. de 15? ¿Dónde de 15? ¿Dónde de 10? ¿Este Vaya bien, cuánto? mira. ¿Dónde tiene la mujer hoy? Mira allí. Hoy la tengo allí. Perdona, ¿este de 15 o de 10? De 15. De 15. Y La aquella otra de 10. Ah, vale. Es que estos son géneros de tienda. Ok. A 7, los juegos de sábana هذول en 7. كورتشاس Y este que la... كورتشاس ديال الكاما Matrimonio عاملة كورتشاس porción alto. هذا 15 اورو Parece un tonto, tío. وهذو عاملين 10 اورو ¿Qué? 10 هذه غليظة وهذه Que te da un poquito. صبر شوف صبر كيف هو عامل هذا المعدنوس لا صبر وهذه الشيبة شجرة الشيبة فينا هي شوية المعدنوس يعني كاين هنايا عندي منو تا هو ثاني شويش معدنوس غزال النعناع راه هو ثاني كاين راه فينا الخرشف كاين ها الخرشف هذا سي قناريات شغلوا نتوما قنارية هذه تاهي نقطع منها شوية تاهي ندي منها نقطع شوية ديال الفول اليوم جينا حتى لبلاصة الفول ها نتوما هي جيت عند شي الناس هنا زارع الفول غنزول الفول ان شاء الله. وي الفول غزال بعد انيه اول مره غنزول الفول المده هذه ما قطعت الفول بيدي. الفول غزال غادي باش نحيدو. انا جبت الميكا معايا دبرت في الميكا نجي نقطعوا شويه الفول. شنو هي هذا البصله ولا شنو هي هذيك؟ ويلي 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 شنو ردي فاش رديت رجليا هانت ها هو هذا احنا نقطعوا لالا الفول غزال عامر هو ناتورال. احنا سيدي عندنا الفول ناتورال. شنو راه فيناتي كاين. يلا هنقطع دابا شويه د الفول. شحال الطبيعه هنايا شحال غزاله. شفتوا البنات زينه الطبيعه هنايا فينا غزاله هنايا. ها حنا في الزرع. ها هو يا الزرع. واو هذا هو السوق. باقا عاد ندور حتى ندور الدوره هكايتي السوق. السوق جا في الطبيعه زوينه. باش نشوف شنو هو هذا. دابا راجعه بحالي. مشيت للسوق دورت فيه. دابا حنا راجعين بحالنا انايا في الترين. وضرب يسحب الترين عاوتاني. هذا راجعه بحالي دابا. شتيني الدنيا كيفنيه هذا جا فيها غير الخلعه. الدنيا كيفنيه هنايا غزاله عاوتاني. شحال Propera parada, Montcada Ripollet. Montcada Ripollet وصلنا ليلة. Atenció, estació dotada. ها الفول اللي جبدنا. حنا كنقشرو جالسين كنقشرو الفول. تبارك الله كيف خرج شحال غزال. شوف كيف هوايا. غنزيد شحال ديال الفول. شوف كيف هو خارج غزال زماك. ها شوف كيف هوايا. حنا جالسين نقشرو الفول انا وستيتوا ديالي. نو ستيتوا نو لو جاي نو لو جاي ندخلو.